نصيب زيتون بناجي بيروت على طريقته الخاصه، فاطلع من بعض الوقت اغنيه خاصه لبيروت، هي من كلمات يحيى صالح، الحان احمد بركات وتوزيع لزاهر ديب. اما مالكه الحقوق فهي شركه المنتجه، هي شركه وتري اللي بتحمل حقوق اغنيه ست الدنيا يا بيروت للسيدة ماجدة الروم. أغنية نصير زيتون فيها كتير من الكلمات المؤثرة، فبيقول مطلعها: أنت الأم اللي بتلم، أنت الحرية، أنت العلم، أنت جنة الأرض يا بيروت.